Bonjour مشاهدينا. اليوم الحلقة والعانة، أول شيء لأنه الثياب بياخذوا العقل، Glamorous Boutique، وثاني شيء لأنه ال sales and marketing manager ل Globe Plus يلي هن ال agent وال franchisee ل Glamorous موجودة معي ستيفاني هاشم. Hi. Hi hi رولا، كيفك؟ كيفنا؟ Ça va. كيف الوضع؟ كله under control. اليوم ستيفاني هيدي تاني حلقة بتطلعي معي. اليوم حبينا نقينا ثياب glamorous كثير، خاصة لانه جايين على كريسماس وال New Year وبدنا bling bling، بدنا شوية bling bling. خبرينا شوي كيف الاصداء المحل، كيف خبرينا من بعد اول حلقة سمعنا كثير والعانه كانت عندكم. مزبوط، لا ال feedback كان كثير منيح بعد اول حلقة، وفي كثير اجوا ناس سالوا عن Glamorous من ورا فاشينيستا. اليوم حبيت شوي يكونوا يعني القطع يلي عم جيبهم يكونوا شوي هيك خرج سهره، خرج New Year، خرج حتى كريسماس، بس هلا بتشوفوا يعني ما في شيء كثير sport، بس en même temps فيك تلبسيهم sport وخرج سهره. رح بلش من عندي ومن عندك. اذا بنقوم ستيفاني، انا اكيد لابسه هيك bling bling، ما بعرف اذا شو فينا نسمي هيدي اللي انا لبستها ستيفاني؟ جاكيت، sequins jacket. مش معقولة شو حلوة هيدي، بتنلبس مثل ما انا لبستها، حتى في روح صار فيها بسكرها، بس انا ما في كثير سكر لانه لابسه ميكرو، فيها تتسكر هيك. وانت لابسه top كمان هيك. مزبوط، وحتى ال pants كمان. وال pants كمان different looks. هيدا خرج سهره بينراح فيه، وانا كمان خرج سهره. خلينا نبلش نفرجي ال collection. اول look حابة احكي عنه هو الفستان مع ال fur jacket. مزبوط. هيدا الفستان هلا كمان في اعراس كمان. مزبوط، بيزبط على اعراس، حتى بيزبط على سهره New Year. شوي ظهرنا عن الاسود هون لانه بتعرف العالم كثير بيحبوا الاسود، بس في اوقات بيطلبوا قصص كمان مش سوداء. ايه. So الفستان لونه okay منه كثير قوي، بس it's nice color. الجاكيت اكيد ال fur jacket هلا وقتها، وهلا كذا خي سقعت الدنيا، انا كثير مبسوطة سقعت الدنيا. صح. تنكمل بال collection شو هيدا؟ play suit، هو مثل overall shirt مفتوح على ظهره كمان، مهضوم كثير. كثير مهضوم مع كله، مع حيلا، حتى مع الفروه هون فينا نلبسها فوقه، boots مهضوم هلا بسهرات، السهرات وال outings هيك هلا والعانه هلا هيدا الموسم. ستيفاني اذا فينا نحكي شوي عن التنوره. Okay، التنوره هي كمان sequins اذا بدك فيك تسميهم، كمان لونها كثير حلو، فيك تلبسيها مع اسود، حتى فيك تلبسيها مع الجاكيت. مع الجاكيت، حطينا اياها حد الجاكيت بس تنشوف. Wow كثير حلوين. ساعتها هون انا بلاقي بده يلبس top سودا، tank top سودا بتطلع، او حتى body او بس مهم اسود لشوي يكسر. كمان هون عم نحكي عن body كمان velvet، ال velvet كثير دارج السنة، لونه كثير حلو، شوي هيك على shiny. والتنوره فيك تلبسي معه تنوره، فيك حتى تلبسي معه مثلا بنطلون جينز. Exactly، بيطلعوا كثير حلوين. مزبوط. ال body كثير دارج هالسنة، وال velvet بعد دارج اكثر، وهيدي التنوره كثير مهضومة لانه هيدي تول mix and match مع chemise jeans مع tank top مع biker jacket، كل شيء بيزبط مع boots، كعب، كله بيزبط معه. بعدنا تنكمل شوي بال mood ستيفاني، خلينا نفرجي على هيدول، ليك شو حلوين هيدول. هيدا ال short ال velvet يلي دخل له دانتيل كمان، high waist، هيدا هيك هيدا شو حلو معه، بيطلع حلو مع ال body، وحتى كمان في غير باديات، في غير توبات بيزبطوا معه. كثير حلوين هيدول. هيدول مع ال over the knee boots كمان بيطلعوا كثير حلوين، او كيف بدنا نلبسهم هيدي كمان فينا نلبس معها كربينه عادي. ليكو هيدي، شو رايك ستيفاني؟ كمان هيدا ال ensemble كله سوا. هيك اكسسوار حلوين. مزبوط. ومع shoes كثير حلوين، اسود shoes، فيك تلبسي silver، فيك تلبسي حياتك. وهيدي الجاكيت فينا نلبسها مع جينز، فينا نلبسها مع ليجينج، مع فستان، مع كمان شو ما كان. Okay، خلينا نكمل بال série. ليكي هيدا شو حلو كمان، بعدنا بال body. وهذا كمان sequins، هذا كثير مهضوم، كثير sexy، خرج New Year كثير. ليك هيدا شو حلو، dos nus dos nus من ورا. هيدا كثير sexy، هيدا عن جد بينلبس على New Year easily. شو بنحط معه من تحت؟ فيك كمان ليجينج او بنطلون اسود شوي taille haute. شو رايك بهيدول؟ تنوره كثير حلوين، مع كمان حلوين كمان. مزبوط، مع جاكيت، فيك كمان fur jacket او جاكيت. هات لنجرب هيدي ال fur jacket، طالع على بالي جرب شوية تنشوف على اللبس كيف بيطلعوا. هلا بلشت الشتوية، انا كثير مبسوطة انه بلشت الشتوية تنلبس كل الاغراض. Wow خي فكرة ساقعه باستوديو. كثير حلوة هيدي ال fur jacket، هيدي easy to wear مثل ما انا لبستها هلا، حتى ستيفاني في لبسها مع اسبادريه مع جينز، وفي لبسها بالليل كمان على سهره اما شيء. خلينا نكمل okay، هذا البلوزون كمان السنة ال embroidery كثير دارجين، يعني اذا بتلاحظي في كثير ثياب عليهم flowers او birds. هيدي كمان flowers شوي embroidered، كثير مهضومة. قد ايه حلوين مع بعضهم هيدول. هيدا الفستان على الفستان، شو هيدا؟ هيدا الفستان sleeve ايه sleeve لا، كثير مهضوم original. هيدا ضيق كل على كل الجسم مولا. so تنقول انه حدا بده يكون جسمه حلو تيقدر يلبس هيدا. مزبوط. هيدا انا مثلا بحسه حلو مع اكيد talon عاليين. مزبوط. وهلا في عالم بحبوا شوي يلبسوا مع شي sport بالاجوا، كمان بيلبسوا مع جاكيت شوي sport. شو رايك؟ voilà. حلوين كثير. Wow، هيدا الحلو وقتا نشتري القطعة نعرف نعمل لها mix and match مع غير اشياء. اكيد كمان هيدا الفستان ستيفاني بينلبس مع غير جاكيت، مع manteau، وهيدي في البسها easily حتى مع جينز، على جينز بتطلع كمان كثير حلوة. خلينا نحكي، شايفه شيء هون انا شو كثير اشياء. لا هلا هيدي السوداء، خبرينا عن السوداء شوي. okay، هيدي السوداء see through ماي اذا بدك see through style اللي انت لبستيها، ما هيك؟ مزبوط، انا اللي لبستها نفس القماشه بس بلا كم. فيك تلبسي تحتها، انا مثلا تي شيرت مثلا مكتوب عليها او top سودا كمان، لانه ببين كل شيء تحتها. مزبوط. وحتى كمان يلي بحب يبين بينلبس هدول ال brassière يلي هن بغطوا بس على الصدر. مزبوط. على ال bra بتطلع كثير حلوة هيدي كثير. وهيدي كمان خرج سهره New Year او غير سهرات كمان، وفينا نلبسها حتى مع الجاكيت السوداء. Ton sur ton كثير حلوين. الاسود يعني شو من الاسود فوقه بيطلع كثير كمان حلو. Okay، هيدا انا كثير بحبها. يلا خليني بقيسها بس خبرينا شوي عنها قبل. Okay، هيدا الجاكيت اكثر شوي كاجوال من dressy، بس لانه فرو، بس لانه فرو هلا هيك وقتها يعني كثير بتدفي من جوا. It's a very nice piece. حلوة وحلوه كثير الكابوش تبعها. صح، هيدي الكابيوش عم بتشتي ما تشتي، ما بقى بنعطي اهم شيء. هيدي sporty شوي كمان، مع جينز، مع جينز، مع حتى skirt سودا sport مع اسبادريل. حلوة. ليه على فكرة زيت لون شعري. تنكمل شوي، اكيد هيدا الفستان الرسمي يلي الدانتيل اللي فينا نلبسه على عشاء وعلى ظهره. الحلو فيه كمان انه بيتبكل من ورا، فيك تفتحيه قد ما بدك ليبين. Wow، لك شو حلو كثير مهضوم وكثير حلو على اللبس. Okay، انا هيدا ستيفاني ما بعرف correct me if I'm wrong، بحبه مع اسكاربا 100%، ما ننزعله شوي، ومع جاكيت fur بيطلعوا كثير حلوين. مع جاكيت يعني fur، حتى مع هيدي فيها تروح كمان حيلا جاكيت fur، لانه اسود كمان كل شيء بيلبق معه. Okay، كثير حلو هيدا الفستان، حتى even اذا عرس بسيط صغير منه شوي بعيد يعني مني كثير قريبه، فينا easily نلبس هيدا الفستان. Okay. Wow، هيدي بتقيسي لنا اياها. اكيد بدي اقيسها، كل شوي طلع كل قطعه احلى من الثانية يعني. هيدي بتقيسي لنا اياها وبدك بدك تقشعي من جوا كيف ال contraste تبعها، لانه بيضة ومن جوا فيها شوي silver. Wow wow wow، هيدي كثير حلوة. انا j'adore le blanc بالشتويه، بحب اعمل هيدا حلو. وحلو ال blanc، كل شيء تكوني لابسه blanc، يعني look blanc مع هيك شوي. هيدي كثير حلوة، كثير حلوة. مبروك. Easy to wear، لانه بنحطها فوق الجينز، حتى فوق فستان، بتدفي كثير. هاللمعه فيها فينا نلبسها بالليل كمان، ما تخافوا تلبسوا ابيض بالليل اذا لابسينه مزبوط. يعني اذا نلبس ابيض بالليل ستيفاني ما نطلع كلنا ابيض، نكسر شوي مثل ما انا هلا لابسه فيه. انت هلا كيف ما لبستيهم كثير لبستيه طالعين ظابطين. تنكمل هيدا ال manteau كمان على السريع، كمان manteau شوي اطول يعني اذا بدك كمان تقيسيه كمان لانه حلو على الملبوس. Okay. هذا انا مثلا بحبه مع جينز ومع اسبادري، بس كمان فيك تلبسيه مع فستان. أكيد. مع كعب. Wow، كثير حلو. كثير حلو كمان. خلص ولا انت كل شيء عم يتبقى لك. تنكمل شوي ال crop top، ما فينا بكل collection في crop top، ليكي قد ايه مهضومة. هلا هيدي ال crop top المهضومه فيها انه شوي مفتوحة من هون بلا ما تطلع كثير قوية، يعني انجق ببين، بس it's nice انه ملبوسه، it's very nice. مع taille haute بيطلع مع taille haute، ليجينج او بنطلون مثل ما عم نفرجي جينز. وهذا الجينز كمان فيه لانه rappel شوي، انه ال sequins شوي rappel على ال top، so بيطلعوا كمان كثير حلوين مع بعض. هيدا الجينز مشاهدينا فينا نلبسه مع اسبادري بالنهار، نحط له top بيضة او سودا ما نعجقها كثير، وبالليل فينا نروح فيه اكثر مع escarpins او ankle boots بيطلع، لانه اللمعة تبعته بتحمل بالنهار وبالليل كمان. كثير كثير حلوين ستيفاني ال collection كثير. فنحكي عن الجيليه بعد قبل ما يخلص الوقت. والتنوره. هاي التنوره okay لازم كانت انه تتجرب، يعني ما فيك تجربيها، بس كثير حلو لانه بتجي على قد الجسم، كثير classy، كثير مرتبه، مع كمان escarpins شوي pointus بتطلع كثير حلوة. بتلبسيها من فوق top او body اسود، في كثير حتى هون باديات بيزبطوا معها، وكمان يا جاكيت سودا يا الما اذا بدك تغيري جاكيت fourrure كمان بيطلعوا حلوين. بس تفرجي تقريبا الاسود معها كيف بيطلع. روعه. هي لانه لونها شوي قوي اذا بدك بتسكري لها بالاسود بيعطي شوي، يعني الاسود من تحت ملون. هدول easy اللي بينراح فيهم سهره، عشاء، حتى على عرس، حتى على New Year كمان. New Year كمان بينلبسوا. والجيلي، الجيلي يلي اكثر sport انا بعتبرها، بس كمان it's must have piece. المهضوم فيها انه فيها اثنين fabric مش وحده، ومهضومه مع جينز، فيك تلبسي تحتها bretelles اذا مش كثير ساقعه، فيك تلبسي تحتها كم طويل، تطلع انا بحب الشميز، شميز بيطلع حتى شميز جينز بتطلع كثير حلوة معها، حلوة كثير حلوة على اللبس. collection كثير. هلا نحن هون جبنا sample عن ال collection، بس ال collection كلها موجودة بجلامورس بالسيتي مول level 1، collection من جميعه لكل الاعمار لكل ال style. فيكم تروحوا تشتروا خرج نهار وخرج الليل، بس خاصة خرج الليل لأنه هلا كريسماس و New Year والعانة سهرات وظهرات و festivities، وكمان Christmas gifts من عند جلامورس سيتي مول level 1. Thank you ستيفاني، كثير حبيت collection و joyeux Noël. مشاهدينا نحن خلصت فقرة فاشينيستا لليوم. هلا بنتابع مع break.